بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها السادة، كان من المقرر أن يكون يومنا هذا يوما أخيرا لهذه الدورة، ولكن نظرا إلى بعض الظروف سيعلن عن الجلسة الختامية إن شاء الله عز وجل بعد المشاورة مع فضيلة الشيخ حذيفة الوستانوي حفظه الله ورعاه. فبرنامجنا اليوم كما أمر الأستاذ عبد الرحمن المدني أنني سأقدم بعض الكلمات حول الموضوع كيف نطور حفلات النادي العربي. وقد تكلمنا عن بعض أجزائه سابقا أثناء الكلام حول الموضوع كيفية تنفيذ البرامج الجديدة والنشاطات المختلفة، والمثل المعروف كل جديد لذيذ. وكذلك قد تكلمنا سابقا عن كيفية إعداد الخطبة، وتمثيلا لأمر الأستاذ عبد الرحمن المدني، وأظن أنه لا يتركني حتى أتكلم عن كل موضوع يتعلق باللغة العربية والأدب العربي. أقدم بعض الآراء ستكون مفيدة إن شاء الله عز وجل. فقد قسمت هذه الآراء حسب الزمن أي السنة. بعض الآراء تتعلق ببداية السنة، وبعضها أثناء السنة، وبعضها بنهاية السنة. فالشيء الأول عقد الحفلة الافتتاحية للنادي العربي بكل اهتمام بالغ، ندعو فيها المهرة والمتخصصين في مجال اللغة العربية والأدب العربي ليقدموا من إرشاداتهم الرشيدة وتوجيهاتهم السديدة وآرائهم القيمة واقتراحاتهم المفيدة في ضوء تجاربهم العلمية وخبراتهم الطويلة الماضية. عامة ندعو الضيوف في الحفلة الختامية، ونهتم بعقد الحفلة الختامية اهتماما بالغا، ولكن أرى من المناسب أن نهتم بالحفلة الافتتاحية أكثر من الحفلة الختامية. ولذلك عندنا في دورات المعهد تكون هناك الحفلة الافتتاحية، ولكن لا تكون الحفلة الختامية إلا فقط لتقسيم الجوائز، حفلة مختصرة، ولكن الحفلة الافتتاحية تكون بكل اهتمام. وحينما ندعو الضيوف في الحفلة الاختتامية فليس لهم إلا الثناء بالخير. في الحفلة الاختتامية والختامية لو يشارك الضيف فماذا يقدم؟ فقط يقدم ويثني على الطلاب، ما شاء الله قدموا خطبا جيدة والبرنامج كان جيدا فقط. وإن قدموا بعض الآراء فتكون هباء منثورا في استعداد الاختبارات وأشغال الإجازات السنوية، وبعد ذلك الطلاب حينما يرجعون بعد الإجازات فكل شيء يكون نسيا منسيا. فالشيء الأول لابد أن يكون اهتمامنا بالحفلة الافتتاحية أكثر من اهتمامنا بالحفلة الختامية. والشيء الثاني عقد دورة تدريبية لإدارة الحفلات للطلاب الذين يديرونها. هناك نعين أمينا ومسؤولا في كل صف، ولكن هو أيضا لا يعرف كيف أدير الحفلة، فكيف يدير الحفلة وكيف يقوم بالإدارة؟
وحينما لا تكون عنده المعرفة فكيف يقومون بالإدارة؟ فهذا بدل أن يكون مفيدا يكون مضرا. والأمين أو المسؤول في بعض الأوقات يكون مستواه ضعيفا، فالطلاب الآخرون هم لا يتأثرون به ولا يعجبون به فيهملونه. فلا بد أن يكون المسؤول عنده كفاءات وعنده معرفة لإدارة الحفلة. هذان شيئان قبل بداية نشاطات النادي العربي. الشيء الأول عقد الحفلة الافتتاحية، والشيء الثاني عقد الدورة التدريبية لإدارة حفلات النادي العربي. والشيء الثالث لا نحدد حفلات النادي في تقديم الخطب فقط. النادي العربي أو حفلات النادي العربي ليس مفهومها تقديم الخطبة فقط، بل الخطبة يمكن أن يكون جزءا مهما من الأجزاء الكثيرة كما بينا من قبل. يمكننا أن نوسعها في النشاطات المختلفة. على سبيل المثال في الأسبوع الأول نحدد الموضوع ونقدم المواد حوله من الألفاظ والمفردات والتعبيرات ونبين طريقة استخدامها. هذا كافيا للأسبوع الأول. وفي الأسبوع الثاني نكلفهم أن يكتبوا حول ذلك الموضوع ويقدموا في صورة المقالة، يقرؤون نظرا لا حفظا، يقرؤون نظرا. ويمكن أن نعين الموضوع نفس الموضوع الذي عين في الحفلات الأردية، فالطالب حفظ الآيات والأحاديث المتعلقة بالموضوع، فالآن ليس له إلا أن ينقل أو يقوم بنقل الخطابة الأردية إلى العربية في البداية. وفي الأسبوع الثالث نقدم إليهم بعض الفيديوهات حول ذلك الموضوع، نخطب نحن أو خطابة أي واحد على هذه السبورات الذكية، ثم هم يقدمون خطبتهم في الأسبوع الرابع بعد هذه الإجراءات. فأنا أستطيع أن أضمن أن الطالب سيقدم بكل استعداد تام وبطريقة جيدة نغتبط به أيضا وما إلى ذلك. أو في أي أسبوع نعين كتابا يطالعون ويقدمون خلاصته. قدمنا كتابا قبل أسبوع أو أسبوعين وعينا الأسبوع أن في هذا الأسبوع لا تكون الخطبة، بل أنتم تطالعون هذا الكتاب وتقدمون خلاصته. في البداية لا بأس أن تكون الخلاصة بالأردية، ولكن بعد مرة أو مرتين يمكن أن تكون الخلاصة بالعربية. وكذلك نخصص بعض الأسابيع للعبة الأفعال أو لعبة الأسماء. وكذلك هناك شيء مهم جدا ومسابقة الخطب حول الموضوعات الحرة في نهاية السنة، أي الموضوعات التي قدموا الخطب حولها. نختار تلك الموضوعات ونجعل أريقات، والطالب يأتي ويأخذ الورقة أو وريقة والموضوع الذي يظهر أمامه يخطب حوله في ذلك الوقت، كما هنا في هذه الدورة التي جارية قدمنا حول موضوع السيرة الذاتية، كيف أقضي يومي، وحول القرية وحول المدينة، والآن هم يقدمون انطباعاتهم. فهذه خمسة موضوعات. ففي الأسبوع القادم نحن نقول للطلاب أن يأتوا باستعداد تام حول هذه الموضوعات كلها، وتكون هناك وريقات، فالطالب يأتي ويأخذ وريقة والموضوع يظهر أمامه يقدم كلامه حول ذلك الموضوع. في البداية هذا، وبعد ليس بضروري أن نقدم الموضوعات التي قدموا حولها كلامهم أو خطبتهم، بل نأخذ الموضوعات غير المتعلقة مثل القلم، الكتاب، الجامعة، المروحة،
السيارة الطالب يأتي ونعطي لهم بعض الدقائق ليفكروا، وقبل ذلك علينا أن نبين الطريقة. على سبيل المثال في إعداد الخطبة كما بينا قدمنا الموضوع القلم، وهذا للطلاب المتقدمين أي في الصف الرابع والخامس، ويمكن في الصف الثالث أيضا. قدمنا الموضوع القلم، فأولا نبين له يفكر آية عن القلم وحديثا عن القلم، ويبدأ بسم الله والحمد لله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم نون والقلم وما يسطرون، والحديث أو إن أول ما خلق الله القلم، وبعد ذلك يفسر من الأشياء اللازمة للطالب القلم، ونحن نستخدم القلم للكتابة والقلم له أهمية. هكذا يستمر، وليس بضروري أن يتكلم في أول وهلته دقائق، بل لو تكلم دقيقة واحدة أيضا يكفي. هكذا نستمر. هذا هو الشيء الثالث أثناء السنة. والشيء الرابع عقد الحفلات الشهرية. لا أدري أن هذا النظام موجود أم لا، مثل الحفلات الأسبوعية للطلاب الممتازين في الحفلات الأسبوعية، وهذه تكون يمكن أن تكون للطلاب كلهم أو لبعض الصفوف، وتقديم الجوائز إليهم في الحفلات الشهرية، وكذلك عقد المسابقات والمساجلات والمناقشات بين الصفوف. فحينما نأخذ الأشياء الجديدة فالطلاب إن شاء الله يرغبون فيها. والشيء الخامس، هذا أيضا يتعلق بأثناء السنة، هو وجود الأستاذ وحضوره في الصف وإشرافه على الحفلات. أظن أن هذا نصف نجاح عملية الحفلات والبرامج، وجود الأستاذ وحضوره وإشرافه، هذا نصف عملية النجاح، والنصف الباقي هذا من جهود الطلاب. فنهتم به اهتماما بالغا، ولا نترك الطلاب أحرارا يفعلون ما يشاءون، لأن وقتهم أمانة بين أيدينا وفي أيدينا، فهم لا يبالون به. فما الفرق بيننا وبينهم إن لم نبالي نحن أيضا؟ فهذا هو شيء مهم. وهناك كتاب باسم دور النادي العربي، لا أذكر الاسم الكامل، وكذلك المساجلة الشعرية، يفيدنا مطالعتهما. وكذلك أقول مرة أخرى مطالعة كتاب وكهكن كباد أيضا مفيد جدا. وأثناء البحث حول هذا الموضوع تطوير النادي العربي، هناك مقالات كثيرة حول النوادي للطلاب العرب، ولكن مقالات ما وجدت أي مقالة إلا هذا المقال. رأيت مقالا يكتب صاحبه فهو يقول: لدي بهذا الشأن اقتراحات عست أن تنفع شيئا إن شاء الله إذا عمل بها. الأول أن يوجب على الطلبة حضور حفلات أسبوعية وشهرية للنادي العربي كما يجب عليهم حضور الفصول الدراسية، ويتخذ ضدهم مثل ما يتخذ من الإجراءات في الفصول إذا غابوا عن هذه الحفلات. ويحسن أيضا بهذا الشأن أن يمتنح كل طالب في إلقاء الخطب والمقالات في نهاية العام الدراسي، وينجح في الامتحان السنوي إذا نجح في هذا الامتحان. والثاني، بل أنا أقول للأساتذة وسأقدم هذا الاقتراح عند الإدارة أيضا، أن تكون هناك بعض الدرجات خاصة للكتابة بالعربية في الاختبارات، للكتابة بالعربية، كما يكون هناك في الجامعة الإسلامية دار العلوم ديوبند، تكون هناك درجات خاصة لكتابة الاختبارات باللغة العربية. والثاني أن يحدد موضوع الخطب والمقالات لحفلات أسبوعية وشهرية قبل شهر كامل على الأقل. أول شيء أن يكون الموضوع محددا، والشيء الثاني نحدد الموضوع قبل شهر،
ليستطيع كل من الطلبة، كما بينت الترتيب أيضا، هذا الترتيب أيضا يحتاج إلى شهر، أن يدرس كتبا تتعلق بالموضوع دراسة عميقة، ويكتب الخطب والمقالات من يقدر منهم على كتابتها بنفسه. بعض الطلاب يقدرون أن يكتبوا بأنفسهم فلا بأس بهم، والذين لا يقدرون فنساعدهم، نقدم إليهم بعض الجمل المتعلقة بذلك الموضوع. ويكلف من لا يقدر عليها أحدا من زملائه بكتابتها ثم يحفظها ويقدمها في الحفلات. يشاهد بصفة عامة أن المسؤولين عن جمعية النادي العربي لا يحددون الموضوع لحفلات أسبوعية إلا يوم الأحد أو الاثنين، ولا يمكن أحدا من الطلاب أن يقوم بذلك كله في 3 أيام فقط. والثالث أن يتم توزيع الجوائز ذات القيمة على الطلبة الفائزين في كل من الحفلات الأسبوعية والشهرية على السواء لترغيبهم فيها، فإن الجوائز ذات القيمة هي الشيء الوحيد فيما أعتقد الذي يؤدي دورا كبيرا في لفت أنظار الطلبة إلى هذه الحفلات وترغيبهم في المساهمة فيها. وبعد هنا جاء: ولكن من الحقائق الناصعة أن النجاح في أي شيء في العالم المعاصر يتطلب إنفاق المال والوقت، وإن زعم أحد من البشر أنه قادر على إحراز النجاح بغير إنفاق المال والوقت فهو في ضلال بعيد. وبعد هو ذكر الأشياء الأخرى كذلك. وكذلك هناك هو يقول الأشياء المهمة: إقامة الندوات والمحاضرات، وإقامة ملتقيات أدبية وثقافية دورية، تنظيم الدورات التدريبية والمسابقات، إصدار مجلة فصلية باسم النادي العربي، أو هناك مجلة توجد باسم التمرين، إنشاء مكتبة ومصادر للمعلومات الأدبية والثقافية، واستخدام الوسائل السمعية والبصرية، نسمع بعض التسجيلات ونقدم بعض الفيديوهات، تشكيل اللجان المتنوعة لدعم أنشطة النادي، توفير الإمكانيات لزيارات الطلاب للأماكن الأدبية والثقافية، وإنشاء موقع إلكتروني ينشر نشاطات النادي، تكريم الناشطين والمتحمسين للغة العربية بالجوائز، إقامة الأنشطة المنبرية من أمسيات شعرية وقصصية ونقدية، وعقد المسابقات المتنوعة في الأنشطة الأدبية المختلفة، وعقد المجالس النحوية واللغوية المختلفة. فهذه بعض الكلمات المتعلقة بتطوير حفلات النادي العربي. وأختم كلامي هذا بقول الله عز وجل: إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.